السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة أعجبني. معكم علي النجار. النهاردة هنعمل أنبوكس وكويك ريفيو للمحتويات بتاع العلبة بتاع جالاكسي S8 64 جيجا. تمام، الأول هنبدأ نفتح العلبة. تغليف العلبة ممتاز جدا، قابل لإعادة التدوير. نشوف كده مواصفات التليفون. العلبة هنا الكلر تمام، الموديل بتاعه G950F. الهاتف زي ما احنا شايفين تليفون رائع جدا، مواصفاته عالية جدا، ويعتبر الفلاج شيب بتاع سامسونج بتاع سنة 2017. تم الإعلان عنه في مارس 2017 ونزل في الأسواق في إبريل 2017. زي ما احنا شايفين الانفينيتي ديسبلاي، والدول كاميرا الخلفية دول بيكسل 12 ميجا بكسل، والقدامانية 8 اوتو فوكس 8 ميجا بكسل اوتو فوكس. في الايريس سكانر اللي كانت نازله في النوت 7، مسح قزحيه العين لفتح بدل البصمه، مضاد للميه والاتربه IP68. البصمه عندنا في الخلفيه وده مستشعر نبضات القلب. تمام، بنلاقي في العلبه بتاعته التليفون عندنا هنا السيم ايجيكتور مع المانوال. عندنا هنا السيم ايجيكتور، هنا المانوالز. دليل التشغيل السريع باللغة العربية والإنجليزية، وكارت الضمان وحاجات الأكسسوارز، واليو اس بي كونكتور اللي ممكن توصل عليه أي فلاشة أو أي ماوس أو كيبورد بصورة مباشرة. ده اليو اس بي كونكتور اللي بيتوصل في الموبايل من تحت. طبعا عندنا الفتحة هنا يو اس بي تايب سي، من اي اتجاه بيركب فيها. الكونكتور بيركب اي اتجاه. معانا هنا التشارجر السريع. دي بتاع مقاسات الاذن بتاع الهاند فري. هنا الكيبل اليو اس بي تايب سي اللي بيركب من اي اتجاه، اللي نازل جديد. كابل بيركب من اي اتجاه. خامة السلك جيدة جدا وممتازة. عندنا هنا الهاند فري من شركة AKG، جودتها عالية وممتازة جدا. وده كونفرتور لليو اس بي القديم، المايكرو يو اس بي القديم، ممكن تستخدمه في انك تحاول تركب كيبل قديم مايكرو يو اس بي. طبعا مش هتستفيد من السرعه العاليه بتاعه اليو اس بي تايب سي واليو اف اس 2.1 بتاع الميموري اللي جايين مع التليفون، الذاكره الداخليه.
التليفون بيجي بمواصفات شاشة 5.8 انفينيتي، وكاميرا من ورا 12 ميجا بكسل بتصور 2160 بكسل، 4 جيجا رام. البطارية بتاعته 3000 ملي امبير. البروسيسور بتاع الموديل ده اكزينوس 8895 اوكتا كور. المواصفات عندنا بالتفصيل. طبعا هو سبورت لل LTE الجيل الرابع. ابعاد الهاتف 148.9 في 68.1 في 8 ملم سمك. وزنه 155 جرام. طبقة الحماية اللي عليه جوريلا جلاس 5 فرونت والباك. ده الموديل اللي هو جي 950 اف اللي هو سيجنال سيم ما فيهوش اكتر من في شريحه واحده. سبورت طبعا لسامسونج باي عن طريق تكنولوجي الMSF. مضاد للميه والاتربه IP68، وبيستحمل الميه لعمق 1.5 متر لمده 30 دقيقه. الشاشه بتاعته انفينيتي سوبر اموليد، تمام، 5.8 انش. الريزوليوشن بتاعها 1440 في 2960 بكسل. سبورت طبعا للمالتي تاتش والجوريلا جلاس فيرجن 5. في 3D تاتش على الهوم بوتون اونلي، الهوم بوتون في 3D تاتش. في الاولويز اون ديسبلاي ان هو يعرض لك الوقت والتاريخ طول الوقت على الشاشه. الاندرويد اللي جاي معاه 7 نوجا، اندرويد نوجا. البروسيسور اللي فيه زي ما قلنا بيجي بنسختين، يا اما نسخه اكزينوس 8895 اوكتا، يا اما سناب دراجون 835 في امريكا والصين. البروسيسور بيكون اوكتا كور 4 في 2.3 جيجا هرتز، و4 في 1.7 جيجا هرتز للمهام البسيطه. الجي بي يو بتاعه البروسيسور بتاع الجرافيك يا اما بيجي مالي جي 71 MB20 في نسخه الاكزينوس، يا اما مع السناب دراجون بيجي الاندرينو ال 540. عندنا المايكرو SD اب تو 256 جيجا. الذاكره الداخليه اللي فيه 64 جيجا ستورج، والرام بتاعته 4 جيجا، 4 جيجا رام. الكاميرا الأساسية من ورا 12 ميجا بكسل. فتحة العدسة 1.7. العدسة 26 ملم، تمام. اوتو فوكس وفيها تثبيت بصري وفيها فلاش، تمام. الكاميرا الأمامية 8 ميجا بكسل اوتو فوكس. طبعا بيصور فيديو لحد 4K. التصوير الفيديو لحد 2160 بكسل على 30 فريم او 1080 بكسل على 60 فريم، في HDR وفي دول فيديو ريكوردر. الكاميرا الاماميه زي ما قلنا فتح 8 ميجا بكسل. فتحه العدسه بتاعتها 1.7 وفيها اوتو فوكس، وبتصور لحد 1440 بكسل على 80 فريم على 30 فريم، ودول فيديو كول واوتو HDR. لسه في 3.5 ملم جاك، 3.5 ملم جاك. الواي فاي بتاعه EC دول باند، يعني 2 و4 و5 و8 ميجا هرتز. في واي فاي دايركت هوت سبوت. البلوتوث فيرجن 5، بلوتوث فيرجن 5. في GPS وجلوناس وBDS وجاليليو، سبورت الجاليليو. في NFC. USB 3.1 تايب سي. في السنسورات بتاعته الايرس سكانر والفينجر برينت والرير فينجر برينت رير ماونتد هنا متثبته. في كل الحساسات التانية اللي متعودين عليها، الاكسلوميتر والجريو والبروكسيمتري والكومباس والبايومتر والهيرت ريت هنا، تمام. البطارية بتاعته غير قابلة للإزالة، 3000 ملي أمبير. التليفون رائع بكل معنى الكلمة، ولونه اللون المائل، اللون الرصاصي ده مائل للأسود،
تليفون لون جميل جدا وممتاز. هتنتظرونا ان شاء الله في فيديوهات تانية عن مراجعة سريعة للقوائم بتاع التليفون والسيت اب بتاعه. في النهاية ارجو من جميع مشاهدين القناة الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.